المشكلة باللطف الزائد انك انت بتصير بتفكره سلاح قوة بايدك. بالبداية بتكون لطيف، ولما بتشوف الناس ما عم تعاملك بالشكل يلي بتحبه نفسك بتصير لطيف اكتر واكتر واكتر. كل يوم عن يوم بتزيد جرعة اللطف اكتر واكتر حتى توصل لمرحلة هاد ما عاد اسمه لطف فيه، هاد فيك تسميه ضغط نفسي كبير عم تحاول من خلاله ترضي الناس للناس ترضيك. وهذا الخطأ اللي كبير. الخطأ انك انت ما عم تفترض انه الناس اللي حواليك شخصياتهم مختلفة ما بيشبهوا بعض، وانت مفكر انه هذا الطريق الوحيد يلي من خلاله بقدر اكسب قلوب الناس. بس الناس مختلفين عن بعض. في الشخص او الاشخاص يلي بيقدروك اذا كنت لطيف معهم، وكل ما كنت لطيف اكتر كل ما قدروك اكتر واكتر. وفي الاشخاص يلي كل ما كنت لطيف معهم كل ما كانوا اسوأ، طالعوا اسوأ ما فيهم. وفي الشخص يلي بيستغل لطفك الزائد، كل ما كنت لطيف كل ما هو استغل أكتر اللطف. هو راسم الحياة بشكل مصالح مادية وفقط، يعني ما في شيء تاني عنده، لا لطف ولا شيء. وفي أشخاص كل ما كنت معهم لطيف أكتر كل ما شكوا فيك أكتر، كل ما كنت موقع أو موضع شك بالنسبة إلهم، لأنه ما في شيء بقاموسهم اسمه كل هذا اللطف أو لطف كتير أو لطف زائد. وممكن ما يكون في شيء بقاموسهم اسمه لطف. هنهم متعودين ومتربيين على أساس يكونوا قاسيين، يعني هنهم حياتهم كلها قاسية، وبالتالي اللطف ليس موجود في قاموسهم. بس انت شايف انه الكل عندهم نفس الاستجابة للطفك هاد، وهون الخطأ. بس بالأول خلينا نرجع خطوة صغيرة لورا، نسأل حالنا سؤال مهم. انت يا ترى ليش لطيف لطف زائد مع الناس؟ شو السبب؟ هل لأنك بالفعل انت لطيف بكل الأحوال وبكل الأوقات، وانت مانك منتظر شيء من الناس، رد فعل معين من الناس؟ أم انت لطيف ومنتظر شيء من الناس، منتظر الناس ترد عليك لطف معين أو معاملة جيدة معينة؟ فكر فيها منيح وعلى مهلك. ليش أنت لطيف مع الناس؟ شو السبب يلي بيخليك تكون لطيف مع الناس؟ لو كانت الحالة الأولى معناها أنت مانك منتظر شيء من الناس، أنت لطيف بكل الأحوال، وسواء عاملوك بشكل جيد أو سيء رح تكون لطيف ورح تعاملهم بلطف، لأنه هذا الشيء شيء متأصل فيك، صار جزء من كيانك. أنت ما بتعرف تعيش من دون ما تكون لطيف. واللطف أنت عم تتصرف بلطف من دون ما ترسم كيف شكل اللطف هاد يلي رح يكون فيه مع الناس، كيف رح تتعامل بلطف من دون ما يكون في عندك رسم لطريقة اللطف، وإنما اللطف عم يطلع معك بشكل عفوي. أنت لطيف بشكل عفوي وبشكل طبيعي جدا، وما عم تتصنع هذا اللطف، وما عم تنتظر أي شيء من الناس. وهذا الشيء جيد، لأنه بالإضافة لأنك أنت لطيف وهذا الشيء صار متأصل فيك ومن جيناتك يعني تقريبا، فأنت متصالح مع ذاتك ومتقبل ذاتك بلطفها الزائد، متقبل لكل شيء ومتقبل لردود أفعال الناس واستجابتهم للطفك. ما عندك مشكلة يكونوا سيئين بالمعاملة أو جيدين، أنت بكل الأحوال لطيف، ويعني ما عندك مشكلة أبدا، ما عندك مشكلة بهذا اللطف وبمعاملة الناس بهذا اللطف. يعني أنت بتقدم يلي عندك وبس، بينتهي دورك هون، أو بتنتهي مشاعرك هون وأفعالك هون، وباقي الأفعال والمشاعر الناتجة عن الناس ليست مشكلتك. أما بالحالة الثانية فأنت بحاجة لتوقف شوي صغيرة وتاخد خطوة لورا وترجع من أول وجديد تفكر بقناعاتك بالحياة. أنت بحاجة مثل ما قلنا لأنك تفهم وتستوعب
إنه هذا اللطف الزائد ما بيجيب نتيجة مع كل الناس، لأنه الناس مختلفين ولا يمكن تحصيل نفس الاستجابة، وصعب إنك ترضي كل الناس بلطفك، وصعب إنك ترضي نفسك يعني بالدرجة الثانية من لطف الناس كرد فعل على لطفك الأول. أنت ما فيك تعيش كرهينة لردود أفعال الناس. اليوم كانوا لطيفين معي، وهذا الشيء عطاني رضا ذاتي كبير كتير، وخلاني كل النهار كل اليوم متفائل. ومبارح ما كانوا لطيفين معي، وهذا الشيء عكر مزاجي طول النهار. ما فيك تعيش على مزاج الناس. اللطيف ممكن يكون متقلب المزاج، اليوم يكون لطيف معي وبكرة لا ما أنه لطيف، وشخص ردود أفعاله صعبة ويعني خالية من اللطف تماما. فما فيك تعيش على كيف الناس ومزاجها، وما فيك تستخدم اللطف كقوة أو سلاح مثل ما قلنا لا تحصل رضا الناس حتى يرضوا عنك وبالتالي يقدموا لك اللطف. ما فيك، حتى لو كنت لطيف وما في حدا حواليك أبدا، جرعات اللطف الزائدة ما رح تكسبك ناس وأصدقاء لوحدها. نعم اللطف جيد وجيد جدا، لكن تمثيل حالة اللطف طول الوقت وعلى مدار اليوم ليس فقط مرهق، وإنما ما رح يخلي الناس تحبك مثل ما بدك، أو مو كتير الناس بتفضل الشخص اللطيف دائما بكل الأوقات. والأهم من كل هاد أنه رح تخليك تعيش بضغط نفسي كبير جدا، لأنك عم تحاول تكون مثالي طول الوقت، وهذا الشيء مرهق ومتعب. وبتعرف أنت خليط جميل جدا، جميل من المشاعر والأفعال وردود الأفعال. أنت بتغضب وبتحزن وبتكون كسول أحيانا، مو دائما نشيط، وممكن تغلط وممكن تفشل وتنجح وترجع تفشل مرة تانية. الكمال يلي عم تحاول تضغط على نفسك لحتى تطالعه للناس يبدو بصورتك لله وحده. كلنا عم نحاول نكون صورة أفضل من أنفسنا أمس، بس ونحن عم نحاول نكون أحسن لازم نكون متقبلين لذواتنا بنواقصها ومشاكلها وعيوبها، ومتقبلين إنه الناس تشوف الجانب السيء والجيد فينا، مو بس الصورة الحلوة أجمل صورة فينا، وإنما عادي تشوفنا بالصورة السيئة عادي كتير. وما منبرر ومنقول إنه من اللطف إنه أنا ما أقول رأيي، هيك أحسن، هيك أفضل، أو من اللطف إنه وافق الناس على رأيها حتى لو كان هذا رأي الناس ما بيطابق رأيي أو ما بيعجبني. لا تقع بهذا الفخ يلي حتى أنا سابقا وقعت فيه كتير. ما تقول رأيي مو مهم، لأنك بتكون عم تبعت رسالة لحالك مفادها أنه أنا غير مهم، وبالتالي رسالة للناس أنه أنا وجودي كأنه كمالة عدد، وجودي وعدمه واحد. واللي مو حابب يسمع رأيك أو ما يحترمه أو يستهزأ فيه، فبيكون من الأفضل أنك تغيره مين ما كان يكون هذا الشخص. سلام.